سورة النازعات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا. والناشطات نشطا. فالسابحات سبحا. فالسابقات سبقا. فالمدبرات أمرا. والسابحات سبحا. فالسابقات سبقا. فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة. يقولون أئنا أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى. إذ ناداه ربه بالوادي المقدس
سطوا اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ولأنعامكم
فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى يوم يتذكر الإنسان ما سعى برزت الجحيم لمن يرى أما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها
وهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها صدق الله العظيम. बहरहाल गला इंतहाई ख़राब है, अगर ठीक होता तो मज़ीद खूबसूरत होना था। जो थोड़ी बहुत ऊंच नीच नज़र आ रही है वो गले की वजह से। बंद करो।